جيب لهن ورد. يعني انت مصمم على القفص، وثاني شيء دعوة انت نيشانك راح يصيب، انت لابس نظارات شعب بطل ونظرك على قدك، وين راح اشوف رجلين الفراشة حتى تصوبها؟ ها. ما يصير خالي ما يصير، هي من اسمها فراشة يعني طايرة. تدري انت صار سنين ما طبت لنا هاي الفراشات، وهاي اجت نتيجة الامطار الغزيرة اللي نزلت بالجزيرة العربية، نزل المطر على الصحراء فصار خضار وتفتحت الورود، فاجت الفراشات وتكاثرت، والنوب هاجرت بعدات كبيرة ووصلت انه واسمها فراشة الخبيزاء اي السيدة الملونة. يقول لك كل فراشة تخلي 500 بيضة، وهاي الظاهرة حلوة من تصير ببلدنا لان راح تشوف شيء حلو. زين هسه انا ايش اسوي؟ خالي حضر كاميرتك وخلينا ناخذ صور لهذا المنظر الجميل، وخلينا نستمتع بمنظر الفراشات وهي تطير بالوانها الزاهيه. اي صحيح كلامك بازل، هاك هاي البندقية. اخ بوي. ها خالي ايش بيك؟ خالي 100 مرة قلت لك افحص نظر. ليش؟ لان انت صوبتني.